اليوم يا جماعة عنا حدث جديد و skin جديد وسكنين جديدات يا شباب. مثل ما انتم شايفين هون عنا skin شاب جديد، وفي هون معلم يعني ما بعرف اذا لاحظتوا اشارة المرور معلم موجودة بدل ال skin حبيبي والله. معلم هون معلم skin الطريق معلم، سكنات الطريق معلم، اشارات مرور واشارات وما اشارات، ويعني معلم شي شو عم بيصير يا شباب؟ حد يفهمني. طولوا لي بالكم يا جماعة، طولوا بالكم. قبل ما نعمل اي شيء شباب بدنا تنسونا بزر ال like، الله يسعد اياكم حبايبنا، وشي اكتبوا شباب بدنا ندعمكم شباب، لايكاتكم اللي مشترك يشترك حبايبي، وبارتاجات ومشاركات حبايبنا. ونفس الوقت شباب فتحت قناة جديدة شباب، اللي ما شافها يروح يشوفها شباب، لانه عم انزلكم مقاطع، مو مقطع، مقاطع يومية، كل يوم نزلكم مقطع شباب باللوز، كل شيء كل شيء. okay اللي ما راح هناك يروح يشترك، وخلينا ندخل نشوف ال skin ونشوف حظنا بهذا اللفة. طبعا شباب انا لفيت لفه واحدة بالغلط معلم قبل ما اصور، يعني صارت مشكلة معي بالتصوير. المهم شباب نشوف حظنا بهالكم اللفة الثانية، ممكن يعني ممكن لا سمح الله يمكن يطلع لنا ال skin اول لفات يعني، ولا شلون؟ انتم شو شايفين يا شباب؟ انا ما اعرف معلم من حظ زبالة كالعادة يعني. هل يا ترى حيكون حظي حلو ولا لا؟ لا ما راح يكون حظ حلو يا جماعة، انا بعرف الحظ بيض. ايوه اثنين يا زلمة، ايش هاد؟ نشوف الكفة الثانية. ابا ال token الاخضر شباب، قريبا شباب، قريبا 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 كثير. وما لازم انسى شباب الحدث الكريستال شباب اللي فيه مجموعة من السكنات المتواجدة. okay جمع اكثر token اخضر وحبيبي والله لوز اللوز. okay تمام، نرجع اخر ثلاث لفات شباب، نشوف حظنا كيف راح يكون. شباب انا بعرف معلم، انا بعرف يعني حظ معلم زبالة بزباله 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 يا جماعة. اي شو هاد يا اخي؟ okay عشان شو راح اتوقع معلم يطلع لي اول شيء؟ انا شايف معلم راح يطلع لي skin بنت، انتوا شو رايك بالتعليقات؟ ثواني قول نلف اللفة هي الاخيرات، اخر لفتين. حطيت like؟ اشتركت بهديك القناة ولا ما اشتركت؟ يلا بستناك. رحت؟ اشتركت؟ okay تمام، كفو عليك اسطورة، تمام. okay خلينا نلف شباب. طلع لي skin بنت، انا هيك قلت لكم يطلع لي skin بنت، مو هيك؟ يا اخي انا اسطورة يا اخي، انا اسطورة يا شباب. طيب بس اعمل هيك، ارجع هي لورا. okay بعد شوي بنرجع بنلفها يعني. وهذا طلع لنا ال skin الشاب، تمام. اول شيء شباب كالعادة معلم، كالعادة يا شباب، كالعادة يا طيبين. ناخذ نجي لهون، نجي لهون، نطلع لهون. اول شيء ال lady شباب، نشوف نجرب skin ال lady كالعادة طيبين، كالعادة يا جماعة. وين السكنات؟ وين الخزنة؟ نجي لهون، نجي لهون، ال skin البنت. okay سكنات اشارة المرور يا شباب راح اسميهم سكنات اشارة المرور. صراحة يعني سكنات حلوة صراحة، انا شايف skin هيك سكنات خفيفة لطيفة يا شباب، simple، هيك سكنات تعجبني صراحة. okay راح ندخل نشوف شكل ال skin بالقرب. وين التدريب؟ نشوف نجرب ال skin معلم على السريع، يعني نشوف الوضع شلون. يا سلام عليك. okay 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 هات لنشوف. تمام okay bro، يلا امشي يا اخي، علقت اللعبة عندي يا جماعة. الو مشي الحال، حلو. okay skin الوردي اشارة المرور معلم هون على اشارة حمراء. بس ثواني شوي يا جماعة، طلعوا هون اشارة معلم حمراء وخضراء معلم، اشارة المرور يا جماعة. أنا ولا انا غلطان يا شباب؟ لا لا ما غلطان، بعرف معلم كل يوم بشوف اشارات امامي يا شباب. في صفراء ولا البرتقاليه ولا انا غلطان ولا يا اخي؟ يعني معلم انا اطلب بتصحيح هذا ال skin شباب، اطلب تصحيح هذا ال skin شباب، لانه في احمر واخضر، لازم يكون البرتقالي ولا الاورنجي ولا مين منكم لاحظ هذا الشيء؟ حبيبي والله. okay خلاص شباب خلينا نركز معنا على. okay يا جماعة بعد ما جربنا skin البنت شباب، الان حان وقت نجرب skin الشاب يا اخوان. خلينا نشوف الوضع. طبعا هون يا شباب انا حابب افتح ال skin وحابب هيك يعني اشوفه قطعه قطعه يا شباب، حابب هيك يعني هيك يعني نشخصه معلم. وين ذاك الموضة؟ وين الموضة يا ولد؟ هاي هي الموضة. تمام اول شيء عندنا هون الطاقية والشعرات، يا سلام، ونظارات معلم، حتى النظارات شباب الاخضر واحمر. عجب هالنظارات شباب اخضر واحمر على حسب اشارة المشي، لانها بتصير حمراء وخضراء بس. يمكن هيك هي، ولا شو رايكم شباب؟ هيك اعتقد. اما okay عندنا نظارات طيبين مثل ما انتم شايفين، وعندنا هالاشاره معلم. انا حابب اعرف شغله شباب، عجب هالاشاره هذا اللاعب اللي عم يمشي، اي لاعب يا جماعة، الانسان اللي عم يمشي معلم بالاشارة المرور هي هذاك، خلاص خلص فهمتوا علي. معقول ما تجيب شيء شغله بتتحول احمر؟ ما اعرف. okay المهم الحقيبة اللوز، okay، وقف وما قف وعكس، لا ما عليه، هذا لا هذا السكنات، سكنات الاشارات المرور، المرور سكنات اشارة، ما اعرف شو بسموه، بس شو اسمه معلم؟ ايقونة Crossroad. okay okay ايقونة Crossroad. البنطال صراحة اسطوري، اسطوري بنطال، البنطال كتير كتير حلو يا جماعة. okay وعندنا هون الحذاء، الحذاء كمان ما يشبه شيء، الحذاء اوبا شو معلم هون الاسم، ما شفت الاسم، شفت الاسم عم برجع على اليسار، يا سلام عليك. تمام يا جماعة، تمام يا جماعة، ركزوا معي كيف، ركزوا معي كيف يا اخوان. هلا صار وقت الجد يا شباب، هلا صار وقت جد. بما انه معلم انا ناوي ارجع اسطورية وامامكم وامام كل هالشيء يعني معلم، راح ندخل على ال game والعب solo squad شباب، وراح تشوفوا شباب فن الاسطوري معلم بلعب عليك وكيكه ب solo squad. يلا يا شباب انا راح، انا معلم راح اشوف كيف صاير مستواي باللعب يا جماعة، بدي اشوف مستواي كيف صاير باللعب يا اخوان، شو رايكم؟ يلا بسم الله، ادخل يا ول، ادخل يا ول، ترى متحمس انا، ادخل ابو شريك، انا متحمس، انا متحمس يا معلم، ادخل خلينا نشوف الوضع شلون راح يكون يا اخي. يا شباب ما بيشوفوا الصراحة، انه ما بيشوفوا مستوى professional يعني، ما بيشوفوا، فهمتوا علي شلون؟ هيك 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 القصة ما فيها يا جماعة، مشان هيك عم تطول، فهمتوا علي شلون؟ okay طلب رابط جديد، عندنا طلب رابط جديد، كان الفل يا صديقي. okay تمام ادخل، هاي دخلنا معلم، وين البني ادمين؟ welcome welcome يا نبات، انت قائد القفز، بعرف معلم. ثواني يا جماعة، ايش القصة معلم؟ انا مدخلين الظاهر احنا داخلين مع اساطير، اساطير، نحن داخلين مع اساطير يا جماعة، نحن داخلين مع اساطير يا جماعة، ما داخلين معنا مع نوبات يا شباب. هيك شو مفكروا انت؟ كلهم اساطير يا اخي مثل ما انت شايف. okay صراحة الوضع معلم اللي 40 واحد ضدي، يا سلام عجب. هل يا ترى اقدر اجيب ال booyah يا جماعة؟ بسم الله، ايوه يا بسم الله، يا بسم الله، فلننتبه، غنيمة مهمة فلننتبه. okay فاثبت لكم شباب بلعب solo squad يعني، شوف ايوه هات لنشوف. okay هي اخذنا شو اسمه من هون، FAMAS، يا سلام. okay P90 باللوز. okay او اسيت يمين، حلو يا اخي، علقت معي block mouse، block mouse يا زلمة، block mouse ابو شريك، وين اسطورة عليكم. ناخذ ال M 14، 14 شو يا زلمة، M M M M M شو اسمه هذاك يا معلم حبيبي والله. okay M4، M4 في واحد على اليسار بسمع صوت، سمعت صوت يا جماعة، نعلي صوت اللعبة. يعني سمعت صوت يا اخوان، سمعت صوت ابو شريك، وين الناس؟ okay ما في حدا، انا بتهيأ لي هذا الشيء. نشتري معلم، نشتري هاي Skyler وهي معلم. انا معلم من اولتها معلم كريستوف، كريستوف راح نهاجم على كريستوف. 23 كريستوف معلم، تعال يا ول، تعال يا ابو شريك تعال. وين كريستوف؟ هذا هو عم بت fight، ابو عم بيضربوا بالبعض. okay سرقت له ال kill معلم كريستوف. الله اللي بعده اسطورة يا اخي، انا شو مفكر يا ول؟ شوفوا ال head، عم شوفوا الاحمر ولا لا؟ يا اخي اسطورة يا اخي، اشي باللوز، اشي باللوز، اشي باللوز يا معلم. okay شوفي هون ما في شي هون، ايوه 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 ايوه. والله اشتغلنا ل XM8 كمان، حلو. ايام زمان كان سريع، نجربه معلم. هلا لحد صاير باللوز ولا شلون؟ هاي جينا على ال peak معلم، وين البني ادمين ابو شريك؟ وينكم يا ول؟ وين الاساطير؟ راح افرجيكم. قول لي في ناس هون، في ناس هون معلم، في ناس هون. اقعد تخليني بل ايش اسمه معلم؟ واحد اسمه خليني، خليني اقتلك. يلا روح، لا تخليني ولا اخليك ولا نخليك. وين صاحبك؟ okay اوه M60، M60 يا جماعة. هاي في واحد اسطورة عليكم يا اخي. انا شو هذا معلم؟ جاي معلم كان راح يغدرني بس مسكته بسرعة اللوز، بسرعة اللوز عليكم. okay هون في طيارة، نعم هي قريبة كثير يا جماعة. ابا ابو شريك طول بالك. لا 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 انت حبيبي، انت روحي، انت قلبي. شو حاطط اي skin؟ اقعد ابو شريك، الدنيا كلها معباة حجي. ايش عم يصير معلم؟ فيك squad بكل مكان. ابو شريك، حط هون لغم. okay ولا ونحط الثلجة. يا زلمة انا ضعت. ها بغدر اي اقعد. يلا على اللوبي، على اللوبي يا ول. وين هذا ابن خالته؟ اي اللغة. اقعد. من الخضرة. okay خلينا نطلع من هون معلم، ماني مرتاح لهالمنطقة ابدا. ايوه حط هاي هيك. ايوه عليكم اسطورة. ها يا ول احترمني يا ول، يا ول احترمني يا ول. عم يلوت اخونا، عم يلوت، عم يلوت اخونا معلم. okay هي down. اوه sniper يا جماعة، ال sniper عليكم. راح العب بال sniper يا شباب، اشتقت لل sniper يا جماعة، اشتقت لل sniper يا اخوان. okay لازم سلاح اقوى من هيك، اسرع من هيك. عم يتفرج علي، عم يتفرج علي، تخليني هذا بلي. شو ايش الاسماء الغريبة يا اخي؟ ايش الاسماء الغريبة يا جماعة؟ يا bro. وين بني ادمين؟ 25 واحد بال game، damn. والله الشباب رساتين معلم، نجيب ال booyah ان شاء الله معلم. انا بالنسبة لي معلم يعني ما ولا شيء معلم، ولا شيء ولا شيء. خليني اركز بس، بدي احاول اجيب لكم ال game يا شباب. okay وين بني ادمين؟ قرب قرب جرب. لا والله ناخذ ال M 60 شباب، هيك مرتاح له اكثر. احاول اطوره اكثر. كنت اروح عند القلب يا شباب، فكرت حدا بلعب معي. okay هات شوف الحساسية عندي. تمام حسيت ال sniper حلوة. ماشي طلق شو okay طلقات sniper حلوة، طلقات sniper بلزم كتير. ايوه لا okay كنت راح اشتري شغلة، كنت راح اشتري هي بتطور. بس لو سمحت يلا عليكم بسرعة. هي واحد اثنين، واشتري واحدة هي تبعت الاعداء. في واحد جاي عندي اسطورة عليكم. واحد هون، في واحد هون. اقعد اسطورة يا اخي، انا وحش. اقعد يا اخي، شو هاللعب، شو هاللعب، شو هاللعب يا جماعة، شو هاللعب الاسطورة انا يا اخوان، شو هاللعب يا اخي، شو هالخفة يا اخوان، شو هالخفة، الخفة الاسطورية يا جماعة. شو يا اخي يا شباب، شباب يعني صراحة يعني اسطورة مش اسطورة معلم. اي طلق sniper. ايوه اوه راح البقية يا اخي. معي SMG، شو عم بعمل فيهم هدول؟ والله لو اجيب شي سلاح من القرب. ولا تعالوا تعالوا تعالوا، عم بيهرب عم بيهرب عم بيهرب، عم تعمل حالك bot. لا بمزح والله bot يا bot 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 bot، يا الله bot. لازم شيء Uzi. اقعد اقعد ابو شبيك اقعد. يعني انا حاطط الوك يا شباب. ملك ال peek معلم، ملك ال peek ابو شريك، شو مفكر؟ صورة ال peek ابو شريك. شفتوا بعينكم شباب بلعب قول لي. شفتوا بعينكم شباب بلعب ال ranked كانت ها. امام عينكم معلم. لا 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 والله يا اخي شو هالاحمر هذا؟ كله احمر، كله احمر عليكم اسطورة. الله عليك، الله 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 الله. خلاص شباب انا بالنسبة لي تعال هون. الله عليك يا جميل يا اسطورة. شايفين شباب؟ شايفين؟ شايفين معكم 18 kill شباب. يا اخي شو هذا معلم؟ رقم قياسي جديد شباب جبت. okay bro، وينكم؟ وينكم ملك ال solo squad شباب؟ لا لا والله معلم، بس كان في لاعبين يعني دخلنا مع لاعبين شوي. okay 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 okay، هي واحد هون نزلته. معلم جيبوا headshot. الله عليك يا اخي، شو هاللاعب الاسطوري، شو هالحركات. 19 kill شباب، شو بك؟ مين منكم يعمل اي شيء 19 kill؟ 19 kill ابو شريك، لكن 20 kill وصل. ابول 20 kill يا جماعة. Damn bro، ويلي ويلي على 20 kill. اي واحد تحت. Okay اقعد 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 اقعد. 24 kill معلم. يلا يا شباب نجيب يلا 25 kill. Headshot بالقفز اسطورة. 17 شو 27 kill. معقولة تجيب ال 30 kill شباب؟ ايوه 30 kill معقول يا شباب اجيبها؟ Solo squad ranked معلم، اشي بلود عليكو كيكو. لازم اجيب 30 kill شباب. يا سلام يا سلام اذا بجيبه. قول لي اقعد. Okay باقي 3، هي واحد. ايوه ايوه ايوه. اوه لا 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 لا، اوه لا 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 لا، 30 kill. الله 30 kill شباب، شو هيك يا معلم؟ الاسطورة يا رجل. شوف معلم، شوف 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 30 kill معلم، 30 kill معلم، تفرج 30 kill معلم. شوف هي ranked، ها ranked شباب، تقول معلم عليكم حركاتك ranked مع انا ما بعرف، انا ما اعرف معلم، انا لعبان ranked. شايفين؟ ايش بلوس ranked يا اخي، ranked ranked. So حبايبي الله يسعد لي اياكم، هيك بكون انتهى مقطعنا اليوم. ان شاء الله استمتعتوا بالمقطع الخفيف اللطيف الجميل. نتمنى لكم يوما سعيد و حبيبي والله. سلامات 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 ابو جريك، سلامات.